ايوا يا الحباب، هنايا قررت باش نغفل ماما وميرفت وندير لهم العشاء الليلي قبل ما يرقدوا. اييه، انا جبت مقلتي وانا نشوف الخيال صحاب لي زرق الزيت كبير. الله يا سيدي ربي، الله نزل مني النص، ولكن بلاتي انا غادي نعوضو مع العشيوه الزوينه. اويلي حشمت. ايوا هنايا درت شداتي باش ما طيح حتى شي زغبه. هنايا غادي ندير جوج بصيلات، ها البصيلوز الاولى كنحك فيها وهاد البصيله الثانيه، وما نقولش لكم هاد البصله شحال حارة وبكاتني، دعيتها لمول القدرة. هنايا دموعي نازله سكافه. سانتياغو، علاش خليتيني يا هاد الحقير؟ انا كنكرهك انت ومانويلا. ايوا ما نقولش لكم يا الخوت كي كتجي هاد المقيله هادي ديال الكفتة، جربوها وردوا عليا الخبار. درت جوج بصلات حكيتهم، وهنا درت معلقه ديال المطيشه وهي اللي بقات اصلا. وهنايا درت شوية ديال الزيت الرومية وشوية ديال الزيت البلدية غادي نديرها من بعد. هنايا تومة poudre، وهنايا التوابل ديال الكفتة غادي تلقاوهم يتباعوا في les supermarchés، اي supermarché تلقاو فيه. يعني درت شوية ديال الملحة، وهنايا درت شوية ديال التحميره، معلقه صغيرة ديال التحميره، وهنايا خبط يا ما تخبط مسكين جبير، وهنايا البزار، وهنايا كيف قلت لكم زيت العود. ايوا خلط يا ما تخلط، والروائح الزكية اش غادي نقول لكم، برنك يا سلام يا سلام. هنايا وريتكم كيفاش المنظر كيجي، منظر شهي. هنايا جبت الكفتة، ايوا صافي من بعد ما شحرتها مزيان درت جهد واحد نص كاس ديال الماء طيب، وغادي نغطي عليها من بعد ما حركتها مزيان، وغادي نخليها طيب على خاطرها. هنايا ملي بدات كطيب اني هنايا عينيا خارجين كيبروقه. ماما ما كتحمل لا فرماج ولا كاشير ولا حتى داكشي المبعصص ما كتحملوش. هنايا درت لها مقيلتها بوحدها. انا وميرفت غادي نديرو الشاندويش، ندير لي انا وميرفت خبيزات، وماما غادي ندير لها في مقيله حيت ما كتحملش كيف قلت لكم داكشي المبعصص. وصافي هنايا جبت الخبيزات اللي غادي يقدونا للعشاء. وهنايا اقسم بالله ما في خبرهم باللي كنطيب شي حاجة. المهم هنا راه تعشينا، غير بغيت ندير لهم العقبيه. اييه العقبيه سيداتي ساداتي. هنايا كنعمر في الخبزة ديالي انا وميرفت، عمر يا ما تعمر صراحة هذيك الخبزة تقوفلاتني دير بصح. وهنايا درت فيها الفراميج مفرمجه. وهنايا الخبزة ديال ميرفت عمر يا ما تعمر، عمر يا ما تعمر. هاني هنايا نقز نطير كي الفرخ. ها الفرماجه الثانية، هذه المقيله ديال مهمتي. وهذاك الشويشاط من المقله حطيته في طبيسيل باش نكملو بديك الخبيزه الخاويه راه هي في الشبكة. هنايا غادي نوجد هاد الكيسان ديال غابرييل وسيليستي. هانتوما هذا هو العشاء مقيلت مهمتي وخبيزاتي انا وميرفت وداكشي اللي شاط علينا هنا. وها نتوما قريعه ديال المناضه. ايوا هادشي اللي عطا الله راني درتو ليكم. المهم قبضتهم قبل ما ينعسوا. خوتي انا راه شبعانه، راه قاعدة نسبح نكمل تسبيحه وهو بالنعس. يلا ما دير خير ما يطراباس. داكشي اللي كنت كناكلو انا بوحدي بغيتهم ياكلوه معايا، ما بغيتوش ما بقاش ندير ليكم نهائيا. نتوما اللي طلعت ما يدسركم كاع الواحد لطيف. سير باغي تخرجي عليا. لا لا قاعدة نشد التسبيحة نكمل التسبيحة ونوض نعس. ديري بحالي. تعشينا. ديري بحالي. وديري تاكلو تفيق الصباح لا، لا، بكري لا، يضرب لا، لا، بواحد الكعطه حدا البحر وتولي هاه غزلانيه. المهم تولي كي قتيب الريحان. واش انت ماشي معايا كاع الاطباء اللي مشيت عندهم على رجلي قالوا لي نقصي. راه نتوما نقصي باش رجلك ما تبقاش تضرك. راه قالوا لي الوزن هو اللي ضرك ما خلاش داك يلا الشق سيدي. ابره. ايوا راه نتوما مبكبكين. المهم نقول كتجيو لك تمشاو. كي انت تنفخي فينا ولينا كالخناشي، تدكي فينا بحال كتدكي في شي خنشه ديال التبن. على اللي ندير الخير. تعشى مع 8:30 وعاود ياكل هاد المقله في البيبات. هذه اللي قال لي هذا تاتو هذا تاتو ها الليلة فين باتو، لكن الا تجي باتو. لا راه زوينة زاد المهم. لنا بالحار زوين زوين من جا الزينة زين، ولكن راه بالقياس ماشي كول كول كول. شو الاخر عيناك تاتا كول كول عينها على الخبز وديرها الرجيم اللي هي دايرة أنا الرجيم بعدا كاع داكشي اللي درتي. كاع داكشي اللي دايرة اللي هي شريتو. ورجع. كاع داكشي اللي جريتو تما في la salle، تما في السعوديه، مشى. يا عليا باليمين تيرجع عندي انا، يرجع. بال double وقيلا. بالقياس، راه انا ملي جات ديري قلت لها. نقابك وزيدي تجري معايا حدا البحر، ما متفقنين. انا ملي جات يلا مو قلت لها. بحنا راه بردات الدغمه. سمحيلي. يلا بيدروا عطيني لي الوقت هنايا نهضر. خوتي النصائح. عطيني الوقت نهضر. يا جات. السعديه ويا السي ميلود، اجداني نطيب اليوم وجداني انا اللي فيا يا البلا. منى. انا. ويا منى، سمعيني سمعيني يا بنت البانديه، انا اش قلت لك؟ ملي جات تتقول يا ماما راني انا شات تاكلها شوية صغر. قلت لها انت دابا حيت ولفتي الريجيم، داكشي اللي عطاك الطبيب، راه المعدة ديالك على القياس، كولي وشربي تتمشي لدارك وتبعي ريجيم، ولكن انت راه زدتي فيه. ماشي بزاف او. حنا نتعشاو جوج عشاوات. راه مزيانه مهمتي. ما انا خفتينا. مشكلة كدير داكشي بنين ماما. خذي عليه صباع يدك. واخا ما عرفتش شنو تكون. ودابا وباز وكنا شي الناس كنا لقاو شي حد يطيب ليهم بالليل وهما جالسين مشبحين. متفقين معاك، ولكن اختي ماشي بالطريقة هذه، راه بزاف. اريدك المقله. بزاف، هزيها هاكي، الله يعاونك معاها. يا رب. انا راه وليت كي الخنشه تاع التبن، انا خاصنا نشد. حطي المقله، حطي المقله تنفطر بها الصباح. حطي المقلة. حطها زهره المقله نفطر بها الصباح. حطيها مقلتك، ها زيدي، والله جيتيني بعيده، جيتيني بعيده، والله نصمتك شي تصميه كتكون على دابا انا مزيانات. عرفت علاش كتصمكي. ياك بعدا. دابا جيت عرفت صراحه. بس انا راه وليت تديري علاش؟ درت لكم، درت لكم الخير. لا ولا تديري علاش؟ لا خير، هذا خير، انت راه بغيت تقتلينا، بغينا نرزمو مثلينا نقدو نهبطو حتى من هذوك ولينا الدرجات. نعسو بعدا تقلبي. انا البارح المعدة ديالك. يا انا لا كنعس بخير وعلى خير. بسلامتك، تبارك الله والصلاة على النبي عليك، عندك تتحرقي. شربوا من فانية المصران. تتحرقي. عاد كول. وحنا خوتي انا الباكيه تاع المصران، انت باغا فينا الخدمه، لا انت نديرو باقا contrat مع واقيلا غادي الصيدلية. دليني من هاد البار. انا عندي فانية المصران نعطي ليكم لا، دقه الله بطلة. يخلف، الله يكثر الخير. حلو. لا لا خوتي ما بغيناش. لا لا. زعلينا هادشي. ما بيتو سيري حيدي كولي تسير بوحدك. تساخري لهي منطقتك مسافة. الهداوي. زيدي حيدي، خدي حيدي، خليني انا نقرب حدا. صافي خليك. زيدي المقله. دابا زيدي ملي الزغبة. حياني قال لك خدي الخير ما عنده بو. منين جا البو؟ خليوني كون نشكي كان خير ونبكي عندك عليكم. بكرة انتي ما تكونيش خممتي لينا. زيدي لهادشي عندي، زيدي قربينا، زيدي المقله. ما عمرك شتي شي واحد مطيبه ليه. نزلتي. العقبيه وباغي يضربك. لا شفتي زيدي البارح مقلتك. شفتي البارح دخلت وقريت التعليقات، كاينين الناس اللي تعشاو وناضوا ملي شافوه هكاك طيب، ناضوا قال لك يطيبوا، فما لا عساك خوتي حنا خرجتي علينا. ما عساك لا حنا اللي ما اللي كنا معشيش جالسين معاه. لا نتوما خوتي حبابي، نتوما اللي ما معشيش بنياتي وليداتي، اللي ما معشيش ولا دير غير ال goûter. اي واش حنا عباد الله، ال goûter الغدا، ال goûter العشاء، وعاد نزيدو هذا. زعما باش وخليني نبدا نصوم وما تحطي لي هادشي حتى 3 الليل، نوض بعدا صوموا. نتصحى. اييه. اما صوموا. باش ناكل جوج عشاوات، اللهم انا تنكر عباد الله، راه خاصني نولي، راه وليت فاهم. يلا المهم فيقك مع 7 وجري معايا حدا البحر. كنت خليتي لي باش نجري، راه وليت كي الخنشه ديال السكر ديك اللي كانت قبل، ها. صافي. راه جلسوا. تقلت. جلسوا. عرفتي راه زدتها باش هاد جيت عندك زدت 2 كيلو. واش ندير زهره معاكم درك؟ والمشكلة ما تقدرش تشد يديك، الريحة بلاتي تضربك. شوف بلاتي. تدوخ. تتشمشم. يلا خوتي اش بغيتي عندي؟ خوتي راه ندير الخبز ندوق. انت راه كطيبي. ياك ما بغيتي. هو ندوق شكون عليا باليمين. يا لك ليدو سمعتي؟ ياك بلاتي. صافي صافي يا حيدي نجرب. نوضي لهنا. نوضي لهنا. ما كان ما يدير. صافي صافي. اول الله مرة يسامحك. نشوف ضربه مباشرة، ضربه على جالسة في المباشر. الارض وبتنوض. حيدي. عرفتي كتقلبي عليها. درك انت قلبتي عليا ولا لا؟ عطي. قلبتي عليا ولا لا؟ هدوي ها. والله ان هذا منكر. رديتيني خنشه تاع الشمنتر، لا الشمندر ولا شو يقولوا لها. صافي لا لا ضوقوا جد شيطانكم. وانا صاحبتي كلينا بزاف. وراه قبيلة تنتفرج انا وماما وجاتنا الريحة وتقولي ماما هاد البوانطيه ما لا، عرفتش يا ثاني جالسة طيب. واخا البارح طيبتي داكشي معطل، داكشي اللي جبتي لينا داكشي، لا ما طيبتيش اختي، تا دخلتي هنا عاد بدا داك الطون يضرب تبارك الله. اختي مجهد. انا قالت لي خبيزه نسحبها، قالت لي خديجة. كنحلم ما قلت شكون عرفت. هاد خديجه. المهم انا بعدا فقت لقيت راسي بحال جالسة في شي محطة الريحه. سحب راسك في ال marché تاع الحوت. انا فين؟ انا خوتي راه جبدت ليا ما عرفتو غير حل، ما عرفتو حل. باش جاني لذيذ خوتي. مشي انا خبزتي برداس. جبدت ليا خليكم تحتوا. الطون والحار ملي كنا صغار كان يجينا بنين ولذيذ. ها نشريهم حدا المدارس نشريهم. هاد المنيضه فيها الثلج شهيه. شوفي كتشربي دابا تقتلني ودخلت عليك بالله اللي يشوف دابا هاد المناضه هكا ما يشربهاش. يلا كبي. كي غادي يصبح بعدا هاد المصراني. كبي. والله الا حرام حرام حرام. اخوتي انا عايشه مع هاد القوم طيب ليهم ويضربوني. واه شي حد يتبناني. لا الله ينجيك. سكتي سكتي لا تقولي هاد الكلام. سكتي سكتي لا تقولي هاد الكلام. الله الا قالت كيتمنى انت في حما الله. نسحب نخاصمو عليك راه حنا صافي. انت شوف هادي واش خبزتي ولا خبزتها؟ يعني خبزه كولي نص وخلي فيها الحار. شوفي من قبيل وحنا نشمو في الريحة قلنا هاد البانديه جايبه شي حاجة تانية. بغات قلت لينا انت. عرفتي اش كانت انت راه كدير؟ بغات قلت هادي اللي فيها لينا الحار. تقديت نتشي بحال هكا. شوف البانديه شوف البانديه. الله اخويتي الله شويتي عندنا الله. زيدي زيدي ناكلو حتى حنا واش نديرو ناكلو. فين هو داك الميزان بعدا نعبر الصبر. اش نقول لكم الخوت واحد خبزه تبرد القلب. شاش غادي نعودو نديرو؟ نعودو نسدو علينا البيت. بسم الله. ايوا قال لي قاعد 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 خد جارتك. انا ويتاكل نبقاو نتفرجوا فيها. قاعد قاعد خد جارتك. راه وجدات لك مقلتك وانا وجدات لي خبز. بسم الله. على اليوم ما نبقاوش نعاودوه. نسدو البارح علينا كنا المرة ناعسين البيت. فيقاتنا من النعاس. دابا قالت لا حدهم باقيين فايقين. وراه مازال اليوم جات لقاتنا بعدا باقيين فايقين بعقلنا نعرفو. البارح انا جاني داكشي بحال الحلم. خفت على راسي. انا قالت لي لقيتكم ناعسين تعودوا مصمكين. اللهم دابا ما صمكناش. جاني داكشي البارح بحال كنت نحلم. وانا راه نسحبها هي تقول لي مع خبيزه ولا نسحبها تقول لي خديجة. وفقت شبعانه ما قاده كاع نفطر. شفتيني ما فطرش مزيان. عزو شبعانه وانا نقول لها ولي هادي الا بقيت معاها. هي الصراحة هي بنت الخير بتهلا فينا. ولكن لا صحاب الريجيم و la salle لا لا جربوا بغاو يضعفوا ما يدوروا يضعفوا ما يدوروش بها. واللي بغا هذه ديال هذوك اللي كيقولوا لك عافاكم يعطينا شي وصفه باش نغلاضوا. هذه هي الوصفة اخوتي. حقول مراد يقول لي لا ماما ما نبقاش نمشي بزاف. ها وانا نقول علاش؟ يقول لي ماما مشيت نبات والغد ليه نهرب. نوفل ليا.